انا ديال بابا. صراحة ما بغيني غنحطو عندها. لا، انا ليا شي سوات اخرين. على الشاشية ايفرا حطي بالله. انا الصوت ديال الوالدة باش محمد غالي، انا غنطلعو ليها ونبقاو معنا حتى نمشيو للمدرسة نحلوها مع الوليدات. الله يجازيكم بخير. هاد عمران هذا. انا خوت حطيت على محمد غالي عند ماما، وانا دابا غنمشي نمشيو للمدرسة نهزو العمران الشقارة ديالو، وبقاو معنا الخوت نشاركو معاكم اليوم المدرسة ديالي من الأربعاء. راه غير دابا جيت المدرسة غنكملها. راه شكون باقي ما جاش الفواياج الأول، العشية غادي الفواياج الأول من يجي لقاني أنايا. ايوا حنا جينا العمل ديالنا، ندوزو الحياة مع الوليدات، وكيدوز صراحة كيدوز نهار زوين والله. الا انا بعدا ولدت الوليدات ملي كنمشي للدار كنجي نهار كنمشي للمدرسة، وفي الخدمة راه كيدوز عندك الوقت، ماشي بحال تضلي في الدار. ايوا الحمد لله عطانا ربي باش نتلاهاو حتى نمشيو عندهم، الحمد لله والشكر لله. وهانتوما الخوت، فاش نجي للمدرسة عاد كنفطر، صراحة ما كنفطرش في الدار. تيجي للمدرسة كنطلق معايا الحرشة والمسمن ومعمرة قهيوة بالحليب، وكنفطر أنا ووليداتي كيطلعوا القسم فاطرين. ايوا الحمد لله. وتبعونا الله يتبعكم الخير، ودعمونا الخوت. والله حنايا كنديرو غير القناة ديالنا غير مكافحة، المرأة المكافحة اللي كتخدم في الدار وكتجي للمدرسة تخدم. ايوا وعندها التربية كنديها الوالدة. ايوا الحمد لله على كل حال، الحمد لله. وتبعونا الخوت الله يتبعكم الخير، ولا يخليكم صحيحتكم ويخليكم وليداتكم، وبارطاجيو هذا الفيديو مع الخوت ومع الحباب. يلا صباحكم مبروك ونهاركم مبروك، والله يعطيكم كل ما كتمناو خواطركم يا ربي لجميع الأمة الإسلامية. يلا تهلاو ليا في ريوسكم، وحنا معاكم، وغنصور حتى تكون جاية خديجة غنصورها لكم في ال transport. يلا صباحكم مبروك الخوت. صباح الخير خديجة، كي دوزتي النهار؟ صباح الخير ابو احمد، كي صبحتي؟ مزيان الحمد لله. وها خديجة جابت وليدات في ال transport، وتبعونا الخوت الله يتبعكم الخير. ما وليداتنا جاو. مريم صباح الخير، دوري وجهك ليه. نتوما كبار ما نشدكمش، سير نتوما قلت تحت. كي دوزتي الصباح مع الوليدات؟ مزيان الحمد لله. وهانتوما الخوت كنغسلو في ال transport ديال المدرسة. هانتوما خوتي كلشي كنديرو، زعما كلشي حنا نديرو. وخديجة نغسلو ال transport، ال ménage، كلشي حنا نديرو، مالنا حنا خاسرين شي حاجة. وهانتوما الخوت كنغسلو في ال transport ديال المدرسة. هانتوما خوتي كلشي كنديرو زعما، كلشي حنا نديرو. وخديجة نغسلو ال transport، ال ménage، كلشي حنا نديرو. مالنا حنا خاسرين شي حاجة؟ وهانتوما الخوت كنغسلو في ال transport ديال المدرسة. هانتوما خوتي كلشي كنديرو زعما، كلشي حنا نديرو. وخديجة نغسلو ال transport، ال ménage، كلشي حنا نديرو. مالنا حنا خاسرين شي حاجة؟ ها حنا خوت كنغسلو فيها في ال transport. مرات مكافحات كنبارطاجو معكم الخوت هادشي غير باش تشوفوا العيالات تخدموا في الدار ويخدموا في خارج الدار في الزنقة. ايوا ماشي عيب، ماشي عيب الانسان تعاون، ماشي عيب. ايوا شوفونا وشاهدونا، الله يشاهدكم الخير. ايوا بارطاجوا هاد الفيديو وديروا لنا like. يا الخوت الله يجازيكم بخير. حنا كنعطيو دابا الوليدات يغسلو. زيد زيد حسن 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 حسن، اجي انت، اجي هنا تغسل، اجي. الوليدات كيغسلو دابا باش يفطروا. تابعونا المشاهدين، الله يتبعكم الخير. يلا قولي باقي، اجي تغسلي انت. شوية طيحوا تزلقوا شوية. هاهي خديجة كتشطب transport. شوفوا الوليدات، والوليدات حافظوا على النظافة. ها هو ابو احمد، كي داير ابو احمد؟ لاباس عليك؟ الحمد لله. وانا جبت الحوت حيت ما كنخرجش من المدرسة بكري، قلت غنجيبوه هنا ونقي منقي نقالي، يعني نغسلو ونديه كيما نوصل للدار نقليه، وتجي خديجة تتغدى معايا.